قبل ما تتفرج على مسلسل سترينجر ثينجز في حقيقة لازم تعرفها. في الثمانينات في قاعدة عسكرية مهجورة اتعملت تجارب سرية على أطفال وفتحوا بوابات وخرجت منها مخلوقات مرعبة. الحكومة أنكرت والناس اختفت، لكن اللي اتكتب في ملفات مشروع مونتوك كان موجود قبل المسلسل بسنين، والبوابة كانت حقيقية. المسلسل ده مش خيال ولا قصص رعب، لكن قصة حقيقية مبنية على وثائق وشهادات عن تجارب ومشاريع سرية اتنفذت على العقل البشري قبل المسلسل ب40 سنة. الاسم الأصلي لمسلسل Stranger Things هو مونتوك أو مونتوك بروجكت، وهو مشروع تم تنفيذه في قاعدة جوية مهجورة في أمريكا اسمها كامب هيرو في منطقة مونتوك بولاية نيويورك. والمشروع كان عبارة عن تجارب بتتعمل على العقل البشري وتطوير قدراته زي التخاطر والتحكم في الزمن وفتح بوابات لأبعاد أخرى. واستخدموا في التجارب دي الأطفال اللي عندهم قدرات فائقة أو غير طبيعية، وبيسموهم أصحاب التردد العالي أو الزوهريين. والمسلسل بيشرح بالظبط التجارب اللي اتعملت عليهم من خلال شخصية بنت صغيرة اسمها 11 ومجموعة أطفال عندهم نفس القدرات. اللي وثق التجارب دي شخص اسمه بريستون نيكلز في كتاب اسمه The Montauk Project Experiments in Time ضمن سلسلة كتب كاملة، وبيتكلم فيها عن نفسه وإنه كان جزء من التجارب دي واتعملت عليه في مختبر سري تحت الأرض. منصة نتفليكس أنتجت المسلسل باسمه الأصلي مونتوك، ولكن المسلسل اترفض من الجهات الأمنية لأنه هيتسبب في فتح ملفات خطيرة، وما تمش عرضه إلا بعد تغيير الاسم لسترينجر ثينجز. وغيروا الأحداث الأصلية وخلوها بتحصل في مدينة خيالية اسمها هوكنز. ولكن الشهادات الموثقة في كتاب نيكلز بتحكي حرفيا اللي جه في أحداث المسلسل: المختبر الحكومي السري الموجود تحت الأرض، وفتح بوابات لأبعاد أخرى، وتجارب على التخاطر وتحريك الأشياء عن بعد، وظهور كائنات من الظلام. حتى البنت الصغيرة اللي اسمها 11 صفتها هي نفس صفات الشخصية الموجودة في الكتاب، فتاة صغيرة محبوسة في غرفة في المختبر بيتم تدريبها على التخاطر ثم دفعها وإجبارها لفتح بوابة لبعد آخر باستخدام عقلها. والمرعب إن من ضمن الشهادات الموثقة إن في جهاز في المختبر عبارة عن كرسي بيسمح بتضخيم الأفكار وتحويلها لواقع أو تجسيد مادي. بريستون نيكلز قال إنهم وصلوا لمرحلة خطيرة، فتحوا بوابة لعالم مظلم مليان كائنات مرعبة. أول مرة فتحوها خرجت منها ظلال فقط، ولكن أحد الأطفال قدر يتخيل وحش كان بيجيله في أحلامه، وظهر فعلا في الحقيقة، وخرج من خلال شق أو فتحة أو بوابة بين عالمنا وعالم آخر، وهاجم المنشأة، وتم إغلاق المشروع بعدها. ونفس الأحداث دي جسدها المسلسل في هجوم وحش الديموجورجون. مش كده وبس، ده كمان التجارب اتسببت في حدوث تمزق وفتح بوابات بين العالم المادي اللي بنعيش فيه وعالم آخر مظلم، نفس اللي حصل في أحداث المسلسل وظهور العالم المقلوب أو الأبسايد داون. القاعدة اللي فيها المختبر السري موجودة فعلا في الحقيقة، وعليها لافتات مكتوب عليها ممنوع الدخول وخطر وحراسة مشددة زيها زي المنطقة 51. حد هيقول لي ده كلام عادي بيحصل، وكتير من المسلسلات فكرتها متاخدة من كتب وقصص مصورة، مش بالضرورة يكون حقيقي. طيب هتصدقني لو قلتلك إن مشروع مونتوك كان المرحلة التانية لمشروع أقدم منه موثق ونفذته CIA في فترة الخمسينات حتى السبعينات، وكمان اعترفت به الحكومة الأمريكية وتم الكشف عنه رسميا بعد فضيحة الكونجرس عام 1975. والمشروع ده كان اسمه MK Ultra، هدفه السيطرة على العقل البشري ومسح الذاكرة وزرع ذكريات جديدة وغسل الدماغ وصناعة عبيد ذهنيين واستخدام عقاقير معينة لتجربتها على النساء والجنود في محاولة لبرمجة الإنسان وتطوير قدرات عقلية خارقة. وبرضه بيتشابه مع أحداث المسلسل، فأم 11 الحقيقية اسمها تيري آيفز من السيدات اللي شاركوا في تجارب MK Ultra. بعد التسريبات وفتح المشروع والتجارب الخطيرة اللي بتتم فيه، اتنقل
أو اتحول لمرحلة تانية من السرية الكاملة، واستمر تحت اسم مشروع مونتوك، واستخدموا فيه أجهزة أحدث من الأجهزة اللي استخدموها في MK Ultra، زي الأجهزة الكهرومغناطيسية ودمج العقل مع التكنولوجيا وتطوير القدرات العقلية لتتجاوز القدرات البشرية العادية، وفتح بوابات بين الأبعاد عن طريق العقل البشري باستخدام قدرات الأطفال أصحاب الحساسية العالية للضوء والترددات. ونفس العلماء والأطباء اتنقلوا من المشروع الأول MK Ultra للمشروع الثاني مونتوك، واستخدموا نفس أسلوب العمل، غرف للعزل واختبارات نفسية قاسية ومحو الذكريات بعد التجارب اللي بتتم على الأشخاص. باختصار، مشروع MK Ultra كان الهدف منه التحكم في العقل، ومشروع مونتوك كان الهدف منه استخدام العقل كأداة لفتح عوالم جديدة. ومسلسل Stranger Things جسد ووثق الواقع الحقيقي كنوع من التفاخر بأفعالهم الشيطانية. لو وصلتوا معايا لحد هنا يبقى الفيديو عجبكم، ما تنسوش لايك وتعليق وشير وتفعيل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد.